السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جيت نحضر معكم واحد الكاب كيك اللي كيجي ساهل بالنسبة لل lunch box للوليدات اولا ال goûter، كيجي ساهل توجديه في دقيقة 90 غادي توجديه ان شاء الله، وبالمقادير ساهلين ومتوفرين في اي بيت، يعني المقادير موجودين. عندنا جوج بيضات، وعندنا كاس لاروب ديال سنيده، وكاس لاروب ديال الزيت، وعندنا كاس ديال دانون، وعندنا كيس ديال vanille. كنخلطوا المقادير ديالنا مزيان حتى كيتجانس لينا الخليط. من بعد كنضيفوا الدقيق حسب الخليط شوي بشوي، وجوج خمارات حمرين حتى كنجمعوا الخليط ديالنا مزيان. من بعد كنديروا وكنشعلوا الفران قبل، تيكون الفران يكون سخون على 180 درجه. من بعد كنديروه في قويعطات في ال moule ديال الكاب كيك، كنرشو شوية ديال السميده من الفوق وكندخلوه للفران، كندخلوه للفوق حتى كيتشق لينا الكاب كيك ديالنا وكتحمر. عاد كنهبطو لتحت باش يجي الكاب كيك ديالنا مشقق من الفوق. خاصنا هو الاول نديروه الفوق حتى كيتحمر ويتشقق، عاد كنهبطوه لتحت. كنتمنى تجربوا الكاب كيك ديالي، راه كيجي زوين. بالصحة والراحة، الى الفيديو القادم ان شاء الله.